واش الاخوان، السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم الدراري في هذه la vidéo جديده. نتمنى كلشي يكون بخير، الوالدين الصحه، اللي كيقرا الله يسهل عليه والله ينجحو، اللي خدام حتى هو الله يكمل عليه. الدراري اليوم الجمعه، اخر جمعه قبل رمضان ان شاء الله. تبارك الله هاد الباطا الدراري، كل حاجة راه عندهم مواليها. اخر جمعه الدراري قبل رمضان ان شاء الله. رمضان كيقولوا هنا في فرنسا غيكون ان شاء الله الحد ولا اثنين، مازال حتى غدا عاد غيقولوا داكشي officiel، فهمتوني؟ راك عارفين كيفاش كيشوفوا القمر وداكشي. خدمت اليوم من الدار، كان عندي الوقت. جيت ضربت واحد القهيوه دابا انا وواحد الصديق، حيت غادي يهبط المغرب يدوز 15 يوم الاولى في رمضان صافي، وغادي الجمعة الدراري. قلت لما لا ندير واحد la vidéo بحال هكا ونهضر معاكم فيها spontanément. نتمنى حق اول حاجة الدراري، نتمنى يا ربي تكون الكاميرا مزيانه، حيت راه والله العظيم راه بزاف فيما كندير شي فيديو راه في les commentaires راه باينين. تقدر دابا انت ولا انت اللي كتفرجي غتدخل وت confirmer هادشي. بزاف ديال الناس ماشي ما كردتش البال، كنحط الكاميرا صافي كنبدا فهمتي كنخدمها كنورك عليها صافي كنبدا غادي وكن filmer. Donc دابا vérifi يتها وقلت زعما هاد l'angle هادي اللي حطيتها فيها دابا راه غتكون مزيان، حيت مالك كيقول لي راه كتشد الارض بزاف. هادشي اللي كاين الدراري، نتمنى دابا تكون مزيان. ندوزو. هادشي اللي كاين، غادي الدراري نصليو ان شاء الله. هانتوما كتشوفوا دابا شهر 3، الجو كيفاش داير، ناضي الشميشه، ها هو ما كاينش هذاك الجو ديال البحر ديال الواحد يتبحر. زعما المدينة اللي ساكن فيها oui فيها البحر وداكشي، ولكن الواحد باش يتبحر مازال الدراري شوية الوقت. même حتى المغرب راه الناس دابا ما كيتبحروش. هادشي اللي كاين الدراري ان شاء الله. نتوما كتشوفوا نمشيو نصليو، من تما نمشيو la salle. ها نتوما الدراري الوان هي هذيك. غادي دابا الدراري غندوزكم هنا، راه كامل هاد البلاصة كاملة كتبقى centre-ville. نتوما تشوفوا كاين قهيوات على البحر، كاين واحد ال bassin وسط المدينة حتى هو داخل فيه، قدام واحد الكازينو داكشي، mais محال وقع واش ندوز منه دابا، ندوز من قدامه باش direct نطلع الجامعة. الجامعة مبقى لها والو الدراري، قسمين وكي كي قسمين وكيأذنوا صافي وكيقيموا وكيديروا الخطبة، après كيديروا هذا كيقيموا الصلاة وداكشي باش ما نتعطلش عليها من تما، حيت باغي نمشي la salle صافي. هادشي اللي كاين الدراري. نتوما راه كتشوفوا بنادم زعما راه واخا بحال هكاك الشميشه وهذا، راه بنادم ضارب manteau ات، حتى انا لابس واحد ال manteau وسروال. هانتوما كتشوفوا القهاوي في ال centre-ville، بنادم رايح كيتقهوى ليه. hop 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 hop. الله على جو. البلاصة الدراري كاملة كتبقى centre-ville من هنايا ومن اللور ومن القدام ومن هنا عاوتاني على اليمين، حتى ورايا بقى البحر كما شفتوا. انا راه كتمشي درت واحد القهوة مع واحد الدري في واحد القهوة تما، ال vue ديالها على البحر sur mer وصافي. من تما دابا راه غادي قاصد الجامع ان شاء الله. هادشي علاش كتشوفوا هنا بحال القضية شوية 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 عامرة. Donc حنا الدراري غنمشيو direct باش نمشيو للجامع. بالنسبة لرمضان الدراري نقدر ندير شي فيديو ولا جوج وسط رمضان باش تشوفوا الاجواء كيفاش كدوز. واخا العام اللي فات كدرت واحد la vidéo، حيت الموتور دابا قريب يكمل عندي ان شاء الله عام، بقات له غير 20 يوم ولا ما عرفت 25 يوم يكمل عام باش هو عندي. العام اللي فات كدرت واحد الخريجه في رمضان وداك الشيء وشفتوا معايا الاجواء. المهم راه عادي، بما انك فهمتوني محترم راسك، عارفيني في الخدمة زعما كنصوم، راه زعما normal ما كاينش مين غندوز ليه. مشيت اليوم دور زعما الاجواء ديال هنايا الدراري، واخا هما راكم عارفين ما عندهمش مع المسلمين، المهم هادشي راه معروف حقيقة فهمتوني، راه ما كنكرهو حنا حتى شي حاجة، donc هادشي غير الحقيقة كنقولوا فيها. ولكن الدراري ملي كتكون محترم راسك خدام زعما كتعطي واحد ال plus لهاد البلاد فهمتوني، ماشي زعما زايد عليها حتى شي حاجة. Donc راه واخا هكاك الدراري راه كيكون الاحترام. من بين الحوايجات اللي كندير في رمضان الدراري راكم عارفين نهار كامل كتبقى خدام، donc هما راه ما كيديروش هذاك التوقيت ديال على ود les musulmans وعلى ودنا حنايا، يا بحال المغرب كنبداو مع 7 الصباح كنخرجوا مع 4، لا donc هنا راه كتخرج في الوقت العادي. Donc هادي الدراري باش تكونوا متفقين عليها. اي اي خاصني ندور على اليسار normalement، باش ندور على اليسار خاصني ندير هاد اللعيبة. Interdit دير بحال ما هكا، donc كدير من هنايا وكتطلع بحال هكا. سمعتونا الدراري؟ قلت لكم من بين الحوايجات اللي كندير، راكم عارفين الخدمه. Donc النهار كامل غندوزو في الخدمه، كتجي في العشيه، الاذان ماش كيأذن مع شي 7 وشي حاجه، donc راه كيبقى لك واحد شوية الوقت باش طيب، توجد شي لعيبات خفاف. كاين واحد ال buffet à volonté كنت مشيت له العام اللي فات، كنت كنديرو بحال جوج مرات في السيمانة ولا مره، وكيبقى لك بحال هكاك الجمعة كنخدم نص نهار والسبت والحد، donc راه كطيب وداكشي، راه كيكون عندك الوقت. وكنا كنتجمعوا حنا واحد الدراري مغاربة تا هما، هادشي اللي كاين. التراويح ديما ورا العشاء في الجامع، هادشي غير les week-ends. اما بالنسبة لوسط السيمانة راه الصراحة راه قاصحة شويه، حيت العشاء كيكون déjà معطل، surtout العام اللي فات كان كيكون معطل شويه، وراك عارف امتى غتوصل، امتى خاصك عاوتاني ترتاح شويه. راه نتوما عارفين رمضان ديال هنايا راه ماشي هو ديال المغرب ولا شي حاجه. هادشي اللي كاين. و la salle والكره، صراحة هاد العام كنقول فهمتي ما غيكون لا la salle لا كره، surtout الكره. الكره الدراري راكم عارفين ملي كنمشيو كنترينيو كنلعبوا ماتشات، راه كره اصلا، الكره و la salle راه ما كيمشيوش مع بعضيات، جوج ما كيمشيوش مع بعضياتهم. Donc لا بغيتي تطلع développer ال corps ديالك ولا تطلع شي forme ولا هذا مع la salle راه ما يمكنش، فهمتوني؟ حنا كنهضروا علينا حنا كواحد هاوي، فهمتوني، عادي غير شاد السون كما كنقولوا. Donc راه ما يمكنش، ماشي بحال اللعابه كيمشي كيتريني كورة، يجي la salle خاصو ينعس، كينعس الوقت مقاد داكشي اللي خاصو ينعس عاوتاني. شاد ال virage الدراري كيفاش داير، ما رديتش له البال، donc تميت جاي شوية مكسيري، بان ليا شوية قاصح داكشي، حتى وقفت بشوية ودرت ب deuxième دقه دقه. رمضان جاي نجيبو شي طايحه، الله يستر الله يحفظ. هادشي اللي كاين الدراري. كما قلت لكم الدراري راكم عارفين الكره و la salle كتبغي واحد ال programme agressif، فهمتوني؟ هنا كيبيعوا القبوره، شو قبوره مزوقين، قبوره فين تصاور داك التخربيق. هادشي اللي كاين الدراري. Donc كنعطي راسي الراحة شويه، صافي نبقى نخرج بحال هكا بالمونطور، راكم عارفين ما كيكون ما يدار بعض المرات. ما عندك لا فهمتي الوقت كيكون بزاف، ما كاين لا طيب لا حتى شي حاجه، ما خاصك. غنولي نخرج موطور بحال ما هكا، كاين الطبيعه، surtout دابا شهر 3 الجو شوية بدا كيتقاد، واخا كاين شوية البرد هانتوما كتشوفوا، mais راه كاينه الشميشه حدا البحر، عطا الله ما يدار، كيكونوا des sorties motards. بحال هاد ال week-end راه كاين واحد الخرجه، ولكن ما غاديش نمشي ليها حتى سوا رمضان كان الحد ولا كان اثنين، غنبقى نرتاح، فهمتوني؟ ما غاديش نخرج ولا نقدر نلعب غير ماتش وندخل في حالاتي. Donc الموتور ما غاديش نخرجو، ولا كنت غنخرجو غنمشي به غير لل terrain وهذا صافي. هادشي اللي كاين الدراري، ونتمنى هاد رمضان يدخل عليكم الدراري بالصحة والسلامة وطول العمر، ويخلي لكم اللي عزيز عليكم، وتشوفوا الناس اللي عزازين عليكم فرحانين، وتكونوا نتوما دوزوا فرحانين، يدوز احسن من رمضان اللي فات. وحاولوا ديروا فيه ses objectifs، بحال من بين les objectifs اللي كانوا ساهلين، الواحد يقرا 60 حزب، ما كاينش الواحد يقول لي لا حقا راه صعيبة ولا، فهمتوني؟ يقرا غير شويه، لا ما قديتيش تقرا au minimum كم، حاول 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 حاول، في الاخر تقرا راسك قريتي واحد 40 ولا المهم تفوت 30 راه ça va، فهمتوني؟ صافي. الواحد اللي ما كيصليش يحاول يصلي، راه الدراري والله العظيم الصلاة واخا هكاك شي، واخا راه كاملين كندنبو، كاملين كنديرو شي حويجات خايبين كاملين، ما كاينش شي واحد معصوم من الاخطاء. ولكن تخيل معايا، نعطيكم واحد l'exemple دراري صغيور. دابا انا في فرنسا، كنعرف شحال من مرة شي دري شي واحد كيقول لي راه هذا شدو ال contrôle. بالنسبة للدراري اللي كيقلبوا على راسهم، اللي مازال ما عندهم زعما الوراق بهذا المعنى، حنا ما كن انا بالعكس كنحترم اي واحد في كل شيء، سواء حراق سواء واحد ما عندوش اوراق، ممكن نحترم كل شيء. المهم هذوك اللي ما كيكونش عندهم اوراق بعض المرات كيشدهم ال contrôle، ولكن تصور يشدوك ال contrôle وانت خدام مثلا، تقدر دير غير livraison وانت خدام، ولا يشدوك وانت مثلا كتبزناز ولا كتبيع في الممنوعات ولا في شي حاجه. Donc راه كاين فرق، فهمتوا؟ انت خدام تقدر يديروا لك amende، يديروا لك شي حاجة وغيطلقوك، ولا ما يديروا لك لا amende لا والو، يفيريفيو معاك هذا، يلقاو ما عندك لا historique خايب معاهم لا حتى شي حاجه، donc كيطلقوك. وتصور معايا يشدوك وانت كدير شي حاجة خايبه، donc راه غتعاقب وما غيعجبكش الحال وغتكرفس. راه c'est la même chose الدراري. Donc تصور معايا حنا كاملين كندنبوا، ولكن واحد كيصلي مرة مرة ممكن يتفكر الله، كيحط جبهته للارض خمسة المرات في النهار، كيقرا القران، كيذكر الله، بزاف ديال الحويجات. Donc الدراري واخا هكاك راه نفس الشيء، راه الله هو اللي كيحكم، فهمتوني؟ Donc كما البوليس موفرين لنا الامن وداك الشيء، راه الله سبحانه وتعالى في الدنيا وفي الحياة راه هو اللي كيامن هادشي. هي هذيك الدراري. المهم. نتمنى الدراري هذه شي حاجة صغيره، ما عمرني قلت شي واحد دير شي حاجة ولا هذا، ممكن نقول الناس قراب ليا وداك الشيء، ولكن الدراري ما عمرني زعما قلت انا في شي فيديو ولا شي حاجه. المهم نتمنى الدراري خذوا l'initiative وبداو، غير بداو، راه ربي غادي يكمل وربي غادي يسهل. الدراري وصلت الجامع، donc la vidéo نكملو هنا.